انت الكبيرة ولا وسطانيه؟ لا، الكبيرة. اكبر وحده بالعائله؟ اي. شو شعور الاخت الكبيرة؟ مسيطرة. على شنو؟ مسيطرة يعني تقتل بينا واحنا ساكتين. صدق اقتل بيهم بس ما طلعت سوالفك، اقول ليش تضحك؟ شلون؟ متكبرة. هاي القتلة والسمار ومبين والضحك والبراءة. لا مرات، لا والله، لا مرات يضوجوني بس مو اقتلهم، اصيح عليهم، اصيح عليهم. نوبات. مرات احنا نضوجهم انا الحق. منو يعيل بمنو؟ نوبات احنا نعيب بيها، من نضوج نعيب بيها. انتوا بس انتوا الثلاثة؟ اي، بعد وحده. نسيت وحده؟ اي. عسير. ثلاثة توم. شاقين. والله العظيم.